السلام عليكم يا حبيبي. تعالى اقول لكم النهارده على فكره حلوه قوي للكوارع. اللي بيحبوش الكوارع او بيحب ياكلها بطريقه معينه، دي طريقتها كويسه جدا، ومش هيحصل لكم تجزيع منها ولا اي حاجه. انا بجيب الكوره بتاعتي، طبعا بتاعتي اغسلها مره واتنين واغسلها، وبعدين اعلق على الميه تغلي، تاخدها غلوه وارمي الميه بتاعتها وارجع تاني ارجعها تاني على النار ببوكي جرنيه بقى ملح وفلفل ولا لوري، حبهان، مستكه، جزر، بصلايه. بس طبعا المقطع ده كله راح مني وانا بسلقها، فمعلش. فانا طلعتها وبعد ما سلقتها خلاص ما خدتش وقت مني، خدت بتاع ساعتين تسويه لانها طبعا صغيره. انا جبتها وطلعتها وبردتها وقطعتها وخليتها خلاص من العظم بتاعها. اللي ما بيحبش ان هو ياكل الكوارع كده المسلوقه، بجيب حله على النار بحط فيها، بكون نقع طبعا الحمص بتاعي ساعتين او 3 ساعات على ما انا بسلقوش. اللي حابب يسلقه يسلقه، اللي مش حابب بياخده وينقعه 3 4 ساعات على مس بره، واللي عايز يسلقه بيسلقه. شويه زيت ذره كده ولا حاجه بساط، وبعدين احط التومه بتاعتي تاخد درجه، يا دوبك تاخد بس درجتين خفاف كده، مش درجه لو، مش عايزاها تتحرق خالص ولا ايه، تاخد حتى صفران يا دوبك شويه بس كده تشوح. بعدين انزل على الطماطم تاخد تسويه بيها شويه، وبعدين انزل بالحمص. الحمص ياخد غلوه اتنين، ابتدي ان انا انزل الكوارع بتاعتي، عشان الكوارع مش هتاخد حاجه، الكوارع اصلا مسلوقه وجاهزه، هي بس يا دوبك بس اخد طعم الحمص والطماطم والتومه. فطبعا كل ده مش هياخد وقت منك، كل ده ورا بعضه. انت لو شفتي الموضوع بسيط جدا، الحمص منه ما كمان انت نقعاه، فهو داخل 3/4 سوا، الربع الفاضل ده هياخده في الطماطم. تنزلي طماطم تسبك، طبعا انت مسبكاها مع معلقتين صلصه، هتنزلي تحطي الكوارع بتاعك ملح وفلفل وبس، وكده الكوارع بتاعتنا خلصت. للناس اللي بيحبوا عايزه بقى تحطيها في طاجن تحمري وشها في الفرن، مش حابه كده كويس قوي كده، تمام كده برده شغاله قوي بس وخلاص. هبتدي بقى، انا هبتدي بقى ارجع بقى اعمل بقى ايه اللي هي القمر بتاعنا، اللي هي الفته بتاعتنا الطبيعي. اللي حابب يقطع العيش ويحمره في الزيت تمام، دي حريه شخصيه. اللي حابب يحطه في الفرن، انا حطه في الفرن، اخدته درجه لون خفيفه في الفرن او شوحته على النار كده في الطاسه التيفال، وبعد ما قطعته بالمقص واخدته تشويحه كده لما قرمشته، ابتدي ان انا اجيب البايركس بتاعي، احط طبقه العيش بتاعتي، احط شويه شوربه عليه خفاف. الرز بتاعي معمول بسمنه بلدي، رز ابيض ساده خالص. ابتدي ان انا احط الرز بتاعي، وابتدي ان انا اعمل بقى التومه بتاعتي، توم كتير جدا طبعا، توم كتير طبعا، معلقه سمنه بلدي او معلقه سمنه بلدي كبار، وبعدين بتحطي فيهم التوم، بتاخد درجه لون بقى، لازم تاخد درجه لون الاصفر الخفيف الفاتح خالص. ساعه ما تيجي تاخد درجه اللون معاكي كده درجه صفران، تقومي طبعا الخل بتاعنا طشه الدقه الفته بتاع فته التوم دي، تقومي عاملاها على طول بالخل واخده منها وحاطه عليه. حابه تحطي صوص طماطم تمام، مش حابه خلاص. انا كنت ناسي ان انا احط صوص الطماطم، فانا اخدت شويه صوص طماطم من الكوارع، حمص الكوارع طبعا، اديت لها درجه شكل كده، تشكلت الجمالي بتاع البايركس بتاع الفته، وكده تمام قوي. الفته بتاعتي جاهزه، الكوارع عندي معموله بالحمص. اللي حابب ياكل مسلوق برده حطيت المسلوق. اللي حابب يحطها في الفرن ويدهنها بالطماطم ويحطها تاخد درجه لون على تحت الشوايه تمام برده، يعني كل حاجه ما تعمليها بحب كده تطلع زي الفل. وبالف هنا وشفا، يا رب يعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.